هايل هتلر! قالها أحد الجنود الشخصيين للرئيس أدولف هتلر وهو يلهث على نحو عجيب وكأنما عاد من فوره من حرب مستعرة. كان على عجل حتى إنه نسي إلقاء التحية لقائده، فأشار إليه أدولف هتلر بأن يهدأ قليلا ثم يأتي بما عنده. يا سيدي، إن قوات التحالف على وشك الدخول إلى برلين، كل حصوننا الدفاعية تنهار أمام جحافلهم. لقد خسرنا المعركة ولا بد من أن نعترف بذلك. لا بد من تدبير الهروب لك. نظر إليه أدولف هتلر مفكرا ثم قال له: إلى أين سنهرب؟ إنهم في كل مكان، لا يوجد مكان على سطح الأرض إلا ويستطيعون الوصول إلينا فيه. إننا لن نهرب إلى حتفنا. عجز الرجل عن التفكير ولكنه صمت ليفسح المجال لقائده بالتحدث. ذهب هتلر إلى خريطته الضخمة على جدار غرفته ثم أشار إلى جزء بها وقال: سنهرب إلى هنا. وهنا لم يتكلم الرجل، فقد فهم تماما ما قصده قائده وهو يشير إلى تلك النقطة على الخريطة، المكان الذي لا يعلمه أي مخلوق سواهم والصفوة من المجتمع النازي، المكان الذي سيحكم العالم يوما ما عندما يحين الوقت. فما ذلك المكان الذي أشار إليه أدولف هتلر؟ وما حقيقته؟ تابعوا معنا هذه الحلقة حتى النهاية، ولكن قبل أن نبدأ عزيزي المشاهد ضع إعجابك بالفيديو فذلك يساعدنا كثيرا. شكرا جزيلا لك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندما اندلعت الحرب العالمية الأولى والثانية لم تكون فقط من أجل سيطرة دولة واحدة على العالم، فهو حلم أحمق سار به العديد من الإمبراطوريات عالميا ومنذ قديم الأزل، وكانت نهايتهم الانهيار والدمار. ولكن الحلم الألماني كان أكبر من ذلك بكثير، ولقد كانت ألمانيا بقيادة أدولف هتلر حاسمة تماما على غزو العالم أجمع والسيطرة عليه في سبيل الحلم الكبير الذي حاول هتلر التوصل إليه بمساعدتهم. وأنا لم أذكر لك من هم فقط حتى لا يتشتت ذهنك عزيزي المشاهد، فدعني أولا أسرد عليك جزءا من الماضي حتى يستطيع عقلك تقبل الحقيقة. أدولف أولويس هتلر هو سياسي ألماني نازي، ولد في 20 من أبريل عام 1889 في مدينة برونو آم إن على الحدود الألمانية المجرية، وتوفي في 30 من أبريل عام 1945. ويقال إن اسم أدولف هتلر الحقيقي هو أدولف شيكل جروبر، وإن هتلر هو اسم أمه وهي فتاة. ولقد كان خطابيا بارعا يخلب لب القلوب في كل محافله، حتى إنه جذب إليه انتباه الساسة وأعطوه المناصب التي ارتقاها بسرعة خارقة بفضل براعته الشديدة حتى وصل إلى قيادة ألمانيا. كان يتعاطى العقاقير المخدرة حتى تتفتح مداركه العقلية، وكان مؤمنا بالتصوف وبالسحر، حتى إن مجتمع الصفوة لديه كانوا من العلماء والسحرة والمشعوذين. اطلع على بروتوكولات حكماء صهيون، وهو ما كرس كرهه لهم ودفعه دفعا إلى قتلهم في كل مكان طالته قواته. وعند هزيمته في الحرب العالمية الثانية ودخول الحلفاء إلى برلين أعلنوا عن عثورهم عليه وتم إعدامه، والإعلان عن ذلك بمنتهى الثقة بالرغم من عدم وجود أي أدلة على أنهم ألقوا القبض عليه. وقد قيل بأن البديل الذي تم إعدامه هو شخص شبيه به، وقد تم تخديره وإجراء بعض عمليات التجميل له ليتطابق الشكل، ثم تم تنفيذ حكم الإعدام عليه لحفظ ماء وجههم أمام إعلام العالم أجمع. ولكن الحقيقة أنه عندما سقطت العاصمة برلين في نهاية الحرب العالمية الثانية اختفى هتلر مع 1000 عالم وأستاذ جامعي ألماني تماما، بالإضافة إلى 1,000,000 من السكان، بينما كانت برلين غارقة في بحر من الخراب والدمار. وقد ذكر ذلك في العديد من الوثائق المسربة والتي أعلنها بعض ممن تجاوزوا الخطوط الحمراء وكشفوا ما جرى التكتم عليه. من هؤلاء الخبراء الدكتور روبرت دوريون،
مدير طب الأسنان الرسمي في وزارة مساعد النائب العام في المكسيك، والذي اكتشف أن بصمة أسنان الجثة تختلف تماماً عن بصمة أسنان هتلر، وهو ما دفعه إلى التشكيك في صحة ذلك الرفات. وكان كلامه مدعماً بالكثير من الصور التي ظهر بها فم هتلر، وقد قال بأن هتلر كانت لديه أسنان صناعية في فمه لا توجد في الجثة، وهو ما أيد كلامه بأن الجمجمة التي يحتفظ بها في موسكو لا تعود إلى هتلر على الإطلاق. وقد أعلن الخبير الأمريكي نيك بلانتوني أن جميع اختبارات الحمض النووي لرفاته أظهرت أنه ليس رفات هتلر، وهو ما يدعم اعتقاد بعض الباحثين ومن بينهم الباحث الأرجنتيني آبل باستي أن هتلر لم يمت أو ينتحر في عام 1945، حيث تمكن من الفرار من برلين التي حاصرتها القوات السوفيتية. أما بالنسبة إلى نائب مدير الأرشيف الذي تحفظ فيه جمجمة هتلر فلاديمير كوزلوف، فقد نفى كل ما سبق، وقال بأنه لم يسمح لأحد أصلاً بأن يفحص رفات هتلر. لكن الباحث الأرجنتيني آبل باستي أكد لصحيفة لا كابيتال الأرجنتينية بأنه قد تم السماح له بفحص الرفات، وقال إن الزعيم الراحل جوزيف ستالين قال لقادة الحلفاء المعادين لهتلر إنه قد فر إلى إسبانيا أو الأرجنتين. وقد أكد بأن الخبراء الاستراتيجيين قد أكدوا لأدولف هتلر بأنهم سوف يخسرون الحرب، وكان ذلك إيذاناً بالبدء في خطة الهروب الكبرى له وللصفوة الحاكمة إلى منطقة مجهولة تماماً لبني البشر، والذي انكشف بعد ذلك أنه مكان ما في القطب الجنوبي على الخريطة. عند وقوع برلين في قبضة الحلفاء، وقعت الكثير من المعلومات والوثائق المسربة والتي لم يستطع النازيون إحراقها أو إعدامها، وكان من بينها الكثير من الخرائط العجيبة الشكل والتي تبين كوكب الأرض من الفضاء الخارجي، بالرغم من أن علم الفضاء وقتها لم يصل إلى التقدم الكافي للخروج إليه، وهو ما أثار دهشة العلماء. وقد أظهرت تلك الصور كوكب الأرض وبه ثقبان عظيمان في القطب الشمالي والجنوبي، وكانت الكتابات التعريفية لتلك الخرائط مجهولة تماما، ولم يستطع أحد فهمها أو فك شفرتها، ولكنهم أرسلوا كل تلك الوثائق إلى الخبراء، وهنا انهالت المعلومات بشكل مخيف. فقد كانت تلك اللغة هي اللغة السنسكريتية، وهي لغة قديمة للغاية، وقد زعم البعض أنها أقدم لغة على الأرض، وأنها لغة الجن أنفسهم. ولقد أشارت تلك الوثائق إلى أنه كان هناك تعاون كبير بين هتلر زعيم النازيين وبين سكان عالم آخر يعيشون في جوف الأرض. وقد توصلوا إلى الكثير من الوثائق التي تثبت اتصاله مع سكان جوف الأرض، بل وتبادل الخبرات التكنولوجية بينهم، حيث إن ألمانيا حينها كانت تسبق العالم أجمع تكنولوجياً وعسكرياً، بل ووجدوا أيضاً قواعد لديهم تحوي ما يسمى بالأطباق الطائرة، والكثير من الأسلحة التي فاقت علومهم، بل وفاقت عصرهم إلى حد كبير. وقد وجدوا الكثير من الكتابات الشخصية للزعيم هتلر بأنه يؤمن بأن الشعب الألماني هو من الجنس الآري دون جميع البشر، وبأن الجنس الآري هو جو أرضي، وبأنهم جميعاً أتوا من تزاوج بين سكان جوف الأرض وسكان السطح، حيث قال: لقد كان أدولف هتلر يؤمن أن في جوف الأرض عالماً مليئاً بالحياة، وهناك بشراً عمالقة جداً في جوف الأرض. وكان أدولف هتلر يقول إن جنسه الألماني الذي يرجع للأصول الآرية الذين كانوا عمالقة في قديم الزمان، ومع مرور الوقت والزمن ومصاهرتهم للناس فقدوا طولهم. ويقول أدولف هتلر إنهم يمكن أن يتزاوجوا مع العمالقة الذين في العالم الداخلي ويكتسبوا ويسترجعوا طول أجدادهم الآريين العمالقة. أما عن أصل ما وصفه هتلر لشعبه، فالكلمة قديمة آري، وهي كلمة باللغة السنسكريتية تعني النبيل. وقد قال هتلر أيضاً بأن هناك بشر عمالقة في جوف الأرض، وأنه يؤمن بوجودهم، ومن البديهي أن القادة والزعماء لا يتكلمون بأي شيء في العلن لمجرد الاعتقاد أو الإيمان، بل هو من البديهيات التي توصل إليها فعلياً عبر اتصاله بهؤلاء الأقوام تحت سطح الأرض. وفي عام 1938 قام هتلر بإرسال حملة بقيادة النقيب ألفريد ريختر إلى الشاطئ الجنوبي لجنوب إفريقيا، وقد أرسل طائرتان مائيتان
تقلعان من حاملة الطائرة يومياً ولمدة 3 أسابيع كاملة. وكانت الأوامر بأن يطيروا عائدين مباشرة عبر الإقليم الذي سماه المستكشفون النرويجيون كوين مودلاند. وقد أجرى العلماء الألمان بحثاً شاملاً لهذه المنطقة، حيث وجدوا مساحة شاسعة لم تكن مغطاة بالجليد، وأطلقوا على هذه المنطقة اسم نيو شوابنلاند، وادعوا أنها جزء من الرايخ الثالث. واستمر إرسال السفن الألمانية للعمل في جنوب المحيط الأطلسي، خاصة بين جنوب إفريقيا والقطب الجنوبي خلال الحرب العالمية الثانية. إلى هنا تكون نهاية الجزء الأول من قصتنا الطويلة عن هتلر، وما تم ذكره من تفاصيل تمتعتم عليها عمدا. وفي الحلقة القادمة بإذن الله سنتحدث عن الهروب الكبير لأدولف هتلر، هو والصفوة وعدد هائل من البشر. جميع الحقوق محفوظة لقناة ملفات مجهولة. عزيزي متابع ملفات مجهولة، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وأخبرنا برأيك في التعليقات. أيضا لا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو تشجيعا لنا على نشر المزيد من الفيديوهات بإذن الله تعالى. شكرا على حسن المتابعة، وإلى اللقاء.